مشكلة ما صورت اول باول صراحة والله شباب، نوم ما انام، نوم بخير، امتحانات بعد الاربع امتحانات و goodbye جامعة، bye دراسة. بعد هاي هي مهندس، اجيب الشهادة اعطيها لامي، ما اريد تعيين. اي والله، اي على مود امي، امي تشوفين هال story، والله كلها على مودك، ماشي. انا حتى ما اصور للعالم امنا جاي بعد هاي، والله تصوير اول باول اول باول. واكو فد فقره بدي احكي بيها، اكو فد فقره بدي احكي بيها لان قريت التعليقات البارحة بالليل. اكو فد فقره، ركزوا يا شباب، ركزوا كلش ركزوا. اكو سيارات انزلها على التيك توك، اقول لكم تعالوا على الانستغرام شوفوا سعرها، تمام؟ واكو سيارات انزلها ريلزات بس ما اذكر سعرها، اقول لكم شوفوها وين؟ بالستوريات. ليش؟ شوفوا، لازم انزل سعر السيارة بالستوريات، ما يصير انزلها بالعام، لان المقطع بالعام راح يبقى مدى الحياة ان شاء الله، تمام؟ راح يبقى مدى الحياه، فلا سامح الله اخذها انضربت عند السياره، تمام؟ لا سامح الله انضربت عند السياره، يعني شنو راح يبقى نفس السعر؟ لا، اكيد راح ينزل من سعرها، يعرضها باكر عقبه غير سعر، ينزل من سعرها او يريد يربح بيها، يريد يربح بيها، هذا الله يوفقه بيها. والسيارات بيع وشراء، ربح وخسارة، يجوز يريد يربح بيها، فما يصير ينعرف السعر. يجوز يريد، انا بايعها ب 140، يريد يعرضها ب 165، كيف هذا؟ فانا اعرض سيارة اليوم بيومه، فشنو؟ تابعوا الستوريات اول باول. انا اول اي سيارة تجيني انزل سعرها على الستوريات، ماكو سيارة ما منزل سعرها، الا اذا كانت سيارات مزوده. يفتهموا هاي الفقرة الثانية. اكو سيارات ما اقدر انزل سعرهن، مثل الكامارو ام ال camshaft السوداء، هاي السيارة موديل 20، عليها تزويد ما يخلص، ثلاجه C8 مال كورفت، الجير ملغم، السيارة ماكو قطعه ما معدل عليها، ما مزود عليها، ال camshaft يعني مصروف لها كلش هواي. اذا اذكر سعرها راح يجيني واحد شو يقول لي؟ لقيت كامارو ب 80 ورقه، يحكي على سيارة موديل 2010 بالتعليقات، والعالم من تشوف تصدق، فما يعرفون بالسيارات، فما يصير انزلها على العام، فهمت شلون؟ يعني ما يصير انزل سعرها، يعني يكسرون، يعني عالم ما يعرفون، وجنايه السيارات يعرفون، يعني سيارة من اخذها بلاديه اجي اصرف عليها، ازودها واشد لها جكات وهاي الامور، مثل ما اخذها بشتين اصرف عليها بال 50 ورقه، اجي يصير اعرضها ب 205 وبيها مجال اعرضها بشتين؟ ما يصير، مو لو لا انا صارف عليها السيارة، فالعالم ما تعرف اكو بيهم فيكسرون، فما يصير. اكو سيارات قويه، اكو سيارات حلوة انزل سعرهن، فهمتوا؟ هي هاي الفكره، اكو سيارات ما اقدر انزل سعرهن. صارت هوية، اريد اصور، اريد اصور، يلا عادي عادي. اهلا بالامريكي الحقيقي، ابا عن جد، سيارة امريكيه، هاي سيارة ابا عن جد، يعني ما يحتاج made in USA، هي سيارة مبينة امريكية. الرام الفحل هاي انا اليوم صار ايش قد طابقه هنا، يعني ما يحتاج، هاي كلكم تعرفوا السياره. خلينا نشوفها، والله ولا شايف. هاي البي ام، شلونك؟ والله ما اشوفكم اياها بعد الا غير شكلها، بس خلنا كم امتحانات وفوله جنبسكم. هاي طبقتها من ال auto show، طبقتها هنا ولا تحركت، ابقي لحد ما يتغير شكلها واشوفكم شيء جميل بحيل الله. يا اهلا يا اهلا يا اهلا. شباب اريد لي charger، شباب اريد لي charger، ضروري charger. والله المعرض ما بي charger غلط. تشالنجر هاي كلش حلوه، ركزوا وياي، ركزوا وياي. تشالنجر SXT 6 سلندر، السيارة موديل 21، بها بس البني ضررها ومحدث مال SRT، body kit SRT، ماشية السيارة 10,000 فقط، لون برتقالي، سيارة بتشيس، كلش كلش جديده. فاللي تفيده تشالنجر موديل 21، ركزوا مرة ثانيه، تشالنجر SXT موديل 21، ماشي 10,000، قطعه واحدة فقط، البنيد مبدل، سعرها 23 ونص وبيها مجال، تمام؟ 235 ورقة وبيها مجال، رقمها بغداد، تحويل ثاني يوم، بدون نقص برغي، جديدة جديده، بتشيس بتشيس، هاي السيارة كلش نظيفة. والله شباب انا جعت والوضعيه اشتدت، وش اوصي؟ اكيد هم diet، انا ملتزم بعد، هاي التزام ام diet food الحبايب. شو اوصي؟ هالمرة ما اريد دجاج صراحه، والله صراحة ما اريد دجاج، كافي دجاج كافي دولمه، هذا كله diet، كله diet، يعني full diet. ايش شنو؟ والله بيها، والله بيها، والله بيها سمك، والله بيها، والله بي. والله لعبتها مو؟ والله راح اوصيها، راح اوصيها. اوه، وصل الاكل يمكن قبل ساعتين، والله العظيم النوب برد، برد كلش، كلش، والله كلش برد، كلش برد. والله شغل هوسه، هوسه صارت عندي، كلش هوسه. يا اهلا بالمدللين، يا اهلا بالمدلل. والله ما ماكل شيء من البارحه. لا، الثلج صاير مي، الثلج صاير مي. والله يا اخي انتم شو تريدون مني؟ الله، انتم نقذتوني، نقذتوني بشكل ام diet food. فدوى اروح لكم. هو هذا الاكل، هذا من تاكلون الاكل ضميركم يرتاح. كل براحتك، اكل diet بدون دهون، بدون كل شيء، بالعكس صحي ما ياثر عليك. اكل صحي خالي من الدهون، فدوى لكم. فول طبيعي، فول طبيعي. انا شباب، انا اشتركت يوم شهري، عندهم اشتراك شهري يوميا يدزوا لك وجبة او تريد وجبتين، وعندهم اشتراك اسبوعي يوميا يدزوا لك وجبة او وجبتين، كيفكم انتم. بال page ناشرين كل شيء، ال page مالتهم خاله على الشاشه. والله كلام قوي، والله السمك، والله كلام قوي. هذا تمن، هاي يسموها double. والله شيء يفتح النفس، والله العظيم والله شيء يفتح النفس. شباب، وش صار فيه؟ والله حار الجو. شباب، سووا لي واهس واسوي لكم واهس. شنو الشهر صار بيه؟ ها، سووا لي واهس واسوي لكم واهس. full التزام، full التزام، اكل صحي، ضمير مرتاح. دخلوا على ال page مالتهم، اشتركوا او تريد توصون يوصلكم خلال اقل الساعه. لا، full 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 ونس. هذا ال page مالتهم. والله الا دللكم، والله الا دللكم، شنكم على مرسيدس. والله الا دللكم، انتم ما لكم علاقه، انا راجع وبقوه.